لقيتوني راجعه في حالي. دابا ان شاء الله غنمشي في حالي. انا في المطار، دوزنا كل الساعة ديال ال retard. Vamos avión, sí, vamos. لقيتوني راجعه في حالي البنات، راجعه ان شاء الله. ومشات الخطوط ديال فويلينغ، تعطلوا علينا ساعة المكانة. كانت عندي الطيارة مع 11 ودابا عندي الطيارة مع 12:30. Your life jacket is under your seat. It may only be used Únicamente puede utilizarse si lo indica la tripulación. to use it. Put your head through the opening. Para utilizar وعلى مخارج الطوارئ، واتبعوا التعليمات الخاصة بالأجهزة والقوابيس الكهربائية. شكرا جزيلا لاهتمامكم واستمتعوا برحلتكم. تفضل، غادي نعسو دابا. باقي الكلمة بزاف. باقي ما طلعناش. يلا خلي ببينيني، خلي ببينيني، خلي ببينيني، ما فيش الروي. خليني فايقة. باقي دابا غادي، باقي ما طلعناش. يا Cabin crew, take your seats for takeoff. اطلع دابا، اطلع دابا، اطلع دابا، اطلع دابا، يا رب. دابا غادي يطلع، دابا غادي يطلع. أيوه. قلبي قلبي كيمشي ويجي ملي كطلع الطلعة هادي. Seatbelt sign has been switched off. We recommend you keep your seatbelt fastened whenever you are seated. When the seatbelt sign is switched off, you may use larger electronic devices. Please be careful when opening the overhead lockers. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal de cinturones se apague. Les recomendamos mantener سير عم اوتوبوس عم شي سيارة. Sí, mami. Sí. Sí, mami. يلا subi subi. البنات، هذه الطيارة الثانية إن شاء الله غادي نوصل بوفا. عرفتي عيني حومة، دقدقت، سخسخت. الطيارة دابا غادي 7 إن شاء الله، 8:30. نكون في بلباو ان شاء الله يا ربي. انا شبر الطريق عاوتاني للدار ديالي. ما نعستش نهار كامل، الليل كامل ما نعستي. دابا الصباح تخبت، لا يبقى كيلعب لي في المطار، كيجري، تلفت في المطار، جاتني شنو؟ علاش درتي لي بسالة في المطار؟ علاش درتي لي بسالة في المطار وعصبتيني؟ علاش؟ ما مربيش انتينا. ولدي ما مربيش الصراحة، ما مربيش، كيبقى يضرب ويغوت وكيشوف كيلصق على الحاجة، واحد الحالة عملي واحد الروينة. دابا كيقول لي شوكولاتي شوكولاتي، كلاه وسالا وباقي كيقول لي شوكولاتي. المهم البنات انا وصلت، انا دابا الحمد لله وصلت على خير وبخير. وصلت مدعدعه، رجلي مدبوره، منفوخين عليا رجلي، بقيت الشتاء وتبارك الله الدنيا باردة والشتاء كطيح، الحمد لله يا ربي. انا لقيت دابا في المترو دابا كنتسنى المترو يجي باش غادي نركب، باش غادي نشدو المترو، نشد ال train ان شاء الله ونوصل للدار. Mejor. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. لقيتوني رجعت، المهم الحمد لله يا ربي رجعت للدار على خير وبخير. اليوم صبحت على المدرسه، جيت نهار الحد ويوم الاثنين ديت ولدي مدرسه. ايوا مشيت قضيت شي شغل، خويت الباليزه حتى نعاس وشبعت نعاس، عاد خويت الباليزه. بغيت نقول لكم شنو وقع لي. للاسف للاسف للاسف، المهم انا كنت مقطعه 25 كيلو 10 كيلو، ملي جيت نطلع 10 كيلو ما خلاونيش، قال لي خرج شي قانون ماشي قانون ما عرف شنو، ما خلاونيش نطلع 10 كيلو للطياره. المهم ديت معايا غير هذيك 22 كيلو اللي في الباليزه، ما كاملاش 25 كيلو. وطلعت معايا واحد ال sac والباقي كلشي رجع. رجعت الماليطه، رجعت واحد الموتشيله كبيرة كان عندي فيها الصبابط، كان عندي فيها الصنادل، كان عندي فيها شحال من حاجة. صافي هادشي اللي كاين. دابا القانون اللي خرج دابا البنات ردوا بالكم، راه مابقاتش كطلع، مابقاش 10 كيلو كطلع للطياره. ملي كنت ماجا في العربية طلعت 10 كيلو، ولكن كل واحد شنو كيقول، كل واحد كيغير بغاة. كاين اللي كيقول لا، 10 كيلو ما كطلعش، 10 كيلو هذه 3 شهور باش خرجات القانون، وكل واحد شنو كيقول. انا يلا دوزت شهر في المغرب، يعني ملي مشيت انا قطعت، ملي مشيت طلعت في الطيارة طلعت معايا 10 كيلو. بالحق ملي جيت نرجع الطيارة اللي جيت فيها سميتها بويلينغ، واحد المهم الخطوط اللي جيت فيها ما سمحوليش، ولكن الخطوط اللي مشيت فيها طلعت 10 كيلو. المهم انا كنفضل الخطوط العربية، كتعجبني بزاف، ما عرفتش علاش. المهم ما كنلقاش، سبحان الله الحمد لله يا ربي لحد الان ما لقيت معاهم حتى شي مشكل. ولكن الخطوط الاخرى بلا ما نسمي سميتهم هذوك ما عمري ما نبقى نقطع. وردوا بالكم البنات، ردوا بالكم واحد الحاجة ضروري ردوا بالكم منها. l'application اللي دخلت انا، اللي قد دخلت واحد application سميتها eDreams، هذيك application راه كتسرق، راه دات لي فلوس من هذا. من البنك دات لي، ما عرفتش علاش. المهم قالوا لي هذه Dream Prime. انا ديك Dream Prime ما احتاجت حتى شي حاجه، يعني ما احتاجت لا طوموبيلات، ما احتاجت لا لوطيلات، ما احتاجت حتى شي حاجه. يعني انا دخلت هاد l'application هذه غير باش نشوف les détails ديال الطيارة ديالي. اصلا les détails ديال الطيارة ديالي صيفطوها لي في الجيميل ومخلصه عليهم ملي قطعت انا. وهاد 64 اورو اللي قطعوها لي ما عرفتش ديالاش، وكنت في المغرب. دابا انايا غادي نمشي للبنكه ان شاء الله، غدا نمشي للبنكه باش نشوف باش نحيد، باش ما نعطيهمش autorisation باش يقطعوا لي. هما عندهم الحساب ديالي باش يقطعوا لي الفلوس. نحط الكاميرا باش نهضر معكم. قلت لكم ردوا بالكم البنات، حاولوا ما تدخلوش هاد l'application هادي، راه كتقطع الفلوس. انا بدي ما عرفتش كيفاش تقطعت الفلوس، كيفاش وصلت الحساب ديالي، ما عرفتش كيفاش، حيت انا ملي قطعت في هاد eDream، ولكن انا دخلت application، يعني عندها الحساب، ولكن ديك 64 اورو ما عرفتش ديالاش. كتبوا لي eDream Prime، ملي دخلت ما عرفتش. انا ما احتاجت حتى شي حاجه، ما احتاج لا طاكسي، ما يعني ما استغليت، يعني ما لا طاكسي لا لوطيلات كيف ما قلت لكم، لا حتى شي حاجه. المهم ردوا بالكم، من الاحسن ملي تجيو تقطعوا، قطعوا في ال site، ما تدخلوا حتى شي applications، ما تدخلوا حتى شي حاجه، راه كيديو الفلوس. و10 كيلو ما بقاوش كيطلعوها، ولات 25 كيلو في البليزه، في كلشي كطلع كلشي، يعني كطلع في كلشي. المهم هادشي اللي كاين. المهم الحوايج بقاو، رجعت شحال من حاجة عاد الدار ديالنا، عاد غادي يصيفطوها لي من بعد ان شاء الله. هادشي اللي كاين. المهم الحمد لله داز كلشي على خير وبخير. المهم الخطوط اللي جيت فيها انا ملي كنت جايه، اول حاجة درت ال retard، درت ساعة ديال ال retard. هاد الخطوط هادي انا قلت لكم انا اول مرة غادي نجي فيها، وسبحان الله هذاك الولد اللي كنت كنهضر معاه باش قال لي لا، ما يمكنلكش تطلعي 10 كيلو، هذه راه شي 3 شهور وهي كاينه. هذاك الخطوط قلت له انا شوف، قلت له انا ملي جيت من الخطوط العربية سمحوا لي طلعت، سمحوا لي زعما دوزت ب 10 كيلو طلعت معايا. قالوا لي لا، حنايا ديال 4 شهور ما كنطلعوهاش. قلت له شوف، قلت له باينة الخطوط هذه باينة مكفسه هكا. قلت له باينة مكفسه، قلت له ما عجبتنيش، قلت له هكا فوجئ، قلت له زعما ما عجبتنيش هاد الخطوط وباينه عليها مكفسه. وسبحان الله مورا ديك الشيء بقينا جالسين كنتسناو الطيارة ديالنا، كانت عندي من 11 ونص، ما جات حتى ل 12 ونص، يعني حتى ل 12 ونص. قال لك حقا العطب التقني، ما علينا، ما جات حتى ل 12 ونص، يعني حتى الوحده، يعني حتى 12 و44، يعني وحده قل ثلث عاد حنا ركبنا، عاد شدينا الطريق، يعني جوج هكا، جوج زياده. كنا في برشلونه، بقيت في برشلونه، عاد شديت طيارة واحدة اخرى باش جيت لهنايا المدينة اللي ساكنة فيها. المهم هادشي اللي كاين. المهم البنات ردوا بالكم من l'application، قطعوا من site نيشان. كاين. المهم الحمد لله دازت الرحلة ديالي في المغرب، دازت مزيانه. وقعوا شي تويشيات واحد، ولكن وقعوش مع الناس، وقعوا مع اقرب ليا، وقعوا شي تخربيق مع الناس اللي قرابين، ولكن الحمد لله في صافي، يعني يعني éliminé ت ديك المشكل، حيدت ديك المشكل. ايوا الحمد لله داز كلشي بخير، كلشي مزيان. شفت ميمتي مزيانه، دوزت معها الوقت، ضحكنا، الدنيا تبدلات، مدينتي تبدلات، انا عجبتني، شفت عجبتني بالنقا، شفت شحال من مشروع تحال، شحال من يعني عجبتني شحال من حاجه. عجبتني اول حاجة من النظافه، النظافة ما بقاتش موسخه كيف ما كانت. المدينة اللي انا كنت ساكنة فيها كانت موسخه بزاف، ودابا ملي رجعت ما بقاتش موسخه، تنقات بزاف. تحلوا المشاريع مزيونين، عجبوني المشاريع اللي الديكور ديالهم مزيون، كيلفت النظر، يعني ديك الشيء واعر، ديك الشيء في المستوى. المشروع اللي كاين، مشروع المطاعم، مشروع الماكله، مشروع ديال، المهم داك الشيء واعر، داك الشيء مزيون، عجبني كلشي الحمد لله يا ربي. شي حوايج ما عجبونيش ما نهضرش فيهم. هذوك الحوايج اللي ما عجبونيش انا اللي ما نهضرش فيهم، هذوك ما متعلقينش فيه، يعني ما نقدرش نهضر فيهم حيت ما خصني نحرق الراس، وداك الشيء ما غاديش يتبدل، غيبقى هكاك حتى يتبدل، حتى ربي غادي يبدل القوم بالقوم، فهمتي؟ يعني هاد الحوايج اللي ما عجبونيش انا هادوك في الناس، في النفس، يعني ما جيش انا نبدلها ولا انت تبدليها ولا لا، ربي اللي كيبدلها وربي اللي كيغير النفوس، ماشي انا ولا انت، وكل واحد الله يهديه. وصافي، هادشي اللي كاين البنات، وتهلاو لي فراسكم، bye bye.